تعالوا نعمل الفاهيتا بطريقة مميزة وسهلة، ويلا نبلش. وللمكونات: كيلو صدور دجاج، فلفل ألوان، بصل شرايح، ملعقة ثوم مفروم، بهارات، علبة ذرة معلبة وهي حسب الرغبة. بمقلاية على النار بسخنها منيح وبنزل زيت زيتون وبنزل فوق الدجاج وببلش حرك لحتى يتشوح معي ويستوي. برش ملح حسب الرغبة. وللبهارات: ملعقة كبيرة فلفل أسود، بابريكا، زعتر جاف، بهارات مشكلة، بودرة الماجي، ملعقة صغيرة زنجبيل. اخلط البهارات مع بعض وبنزل نص الكمية وبحركن مع الدجاج، والروائح كتير طيبة وبتشهي. بنزل الثوم المفروم وبحرك. بعد ما استوى الدجاج بنزله بصينية وبخلي الزيت والتوابل لحتى قلي بيها البصل. بحرك البصل منيح وبنزل فلفل الألوان وبحركن لحتى يدبلوا، وبنزل رشة ملح. بضيف الذرة وبحركن مع بعض، وبنزل بقية التوابل. ضفت الدجاج فوق الخليط وقلبتن مع بعض لحتى تشرب من التبلة. وهيك صارت الفاهيتا جاهزة. رح جربها بالخبز السوري. بحط تومية وشوية من الفاهيتا وضيف عليها الكاتشب. جربوها واعطوني رأيكم بالتعليقات، وصحتين وهنا.